السلام عليكم طلبه، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدموا كنترول بي انرجيتيك بالنسبه لاس بي اي اس 4 2019. المهم بالنسبه لهذا الفيديو غادي يجي طويل شويه، حيت بالنسبه لهذا الامتحان كيتكون من بزاف لي كيستيون، يعني فيه اكثر من 10 لي كيستيون. لهذا ما عليكم الا تصبروا تكملوا معنا الفيديو باش تعرفوا على مختلف لي كيستيون اي مختلف لي غولاسيون اللي يقدروا يتحطوا لك في الامتحان. وكذلك بالنسبه لهذا الامتحان كيتعتبر مهم حيت كيشملنا جميع لي كيستيون جميع لي غولاسيون اللي يقدروا يجيو لك في الامتحان. دونك كنطلب منكم انكم تخدموا بورقه وستيلو وتحاولوا تكملوا الفيديو وتركزوا كثر، وحتى اذا ما كانش شي حاجه مفهومه ولا شي حاجه ما وضحاش بامكانكم تنزلوها في لي كومونتير ونناقشوها. وباش بلا ما نطول عليكم اكثر في التقديم ندوزو نقراو كونترول مجموعين ومن بعد ندوزو لي ريبونس. اذا بالنسبه لهذا الكنترول عطاونا فيه واحد الرياكسيون جلوبال اونتر اف ا دي اش 2 اي سيتوكروم بيد اف او 3 بليس، واللي هي عندنا سوا لا رياكسيون ا اف ا دي اش 2 بليس سيتوكروم بيد اف او 3 بليس، واللي كتعطينا الاف ا دي زائد سيتوكروم بيد اف او 2 بليس زائد اش بليس. اذا هذه هي الرياكسيون جلوبال ديالنا اللي غادي نبازيو عليها لي كيستيون. ودابا ندوزو لي كيستيون مي في لي ريبونس ديالنا نحاولوا نعطيو على حساب المطلوب في لي كيستيون، ما نزيدوش بزاف وما نخليوش الريبونس ديالنا ناقصه باش يعني ما نخرجوش على الموضوع. اذا بالنسبه لا بروميير كيستيون كيقول équilibrer la réaction A et justifier brièvement votre réponse. يعني هنا بالنسبه لا بروميير كيستيون مطلوب مننا اننا نوازنوا لا رياكسيون جلوبال اي جوستيفيو الريبونس ديالنا. اذا بالنسبه لا بروميير كيستيون عندنا ايكيليبري لا رياكسيون ا، وحنا كنعرفوا باش يعني نوازنوا شي معادله كنعتمدوا على لو نومبر دي بروتون اي لو نومبر دي زيليكترون، يعني خاص يكون لا ميم نومبر في اتجاه الرياكتون كذلك خاص يكون نفسه في اتجاه لي برودوي. اذا انا عندي لا رياكسيون جلوبال ديالي هي هذه، ملي كنوازنها كترجع اف ا دي اش 2 زائد 2 سيتوكروم بي اف او 3 بليس، واللي كتعطي لي الاف ا دي زائد 2 سيتوكروم بي اف او 2 بليس بليس 2 بروتون. اذا هنا كيفاش كنجيستيفي على هذا التوازن؟ عندي اول حاجه بارسكو لو سيتوكروم بي نو بو ترانسبورتي كان سول الكترون، يعني باش تحول لي الاف او 3 بليس للاف او 2 بليس شنو كيوقع؟ ديك الاف او 3 بليس كتكتسب لي واحد الالكترون باش تعطي لي الاف او 2 بليس. لهذا في الرياكسيون ديالها كتكون عندي الاف او 3 بليس بليس ان الكترون بليس ان بروتون كتعطي لي الاف او 2 بليس. Et le FADH2 libéré 2 électrons. و FADH2 باش تحولنا ل FAD كتحررنا جوج لي زيليكترون. لهذا هنا المعادله ما كتكونش موازيه. علاش؟ حيت بالنسبه للرياكسيون جلوبال هنا باش يتحول لي انا ال FADH2 لل FAD كيتحرر لي هنا 2 الكترون و 2 بروتون. اي باش تحول لي سيتوكروم بي اف او 3 بليس سيتوكروم بي اف او 2 بليس، هذا كيكتسب لي الكترون وكيكتسب معاه واحد البروتون. هنا شنو الخلل اللي كاين؟ باش تكون المعادله موازنه خاص يكون اللي كيتحررنا هنا كيكتسبوا الطرف الثاني، يعني ما يبقاوليش دي زيليكترون دي بروتون في الوسط. هنا شنو وقع؟ يعني ملي كيحرر لي هذا الاف ا دي اش 2 كيحرر لي 2 الكترون و 2 بروتون، هذا السيتوكروم بي كيدي منه غير واحد الالكترون و واحد البروتون. يعني هنا شنو كيبقى لي في هذا الوسط؟ غيبقى لي الكترون و بروتون غيبقاو في الوسط، يعني ما غيتستعملوش. لهذا كتعتبرني يعني الرياكسيون ديالي نو ايكيليبري ما موازناش. شنو غادي ندير انا باش ترجع يعني الرياكسيون ايكيليبري؟ غنزيد واحد السيتوكروم بيد اف او 3 بليس باش يستعمل ديك الالكترون لي بروتون اللي باقي في الوسط باش يعطي لي الرياكسيون يعني موازيه ايكيليبري. اذا كنرجعوا هنا دو كنديروا 2 سيتوكروم بيد اف او 3 بليس، واللي غادي تعطي لي هنا كذلك جوج سيتوكروم بيد اف او 2 بليس و 2 بروتون.
دابا هنا كتعتبر الرياكسيون موازنه. علاش؟ حيت لا ميم نومبر دي زيليكترون اي دي بروتون اللي عندي هنا هو نفسه اللي عندي في الطرف الثاني. اي لا جوستيفيكاسيون قلنا اللي كنديرو هي قلنا باسكو لو سيتوكروم بي نو بو ترانسبورتي كان سول الكترون، يعني كيستعمل لي او لا كي اكسبتي لي واحد الالكترون. اي لو اف ا دي اش دو لي بغي دو الكترون كتحرر لي جوج لي الكترون، يعني واحد الالكترون واحد بروتون كيبقاو في الوسط ما كيتستعملوش. دونك pour oxyder le FADH2 le cytochrome B a besoin de faire deux tours. لهذا يعني باش نوكسيديو واحد اف ا دي اش 2 خاصنا نديرو دو سيتوكروم بي، يعني يكون فيه دو تو باش حتى ديك لي زيليكترون اللي كيحرمنا او اللي كيفقد لنا اف ا دي اش 2 في الوسط يتستعملوا انطلاقا من دو سيتوكروم بي اف او 3 بليس. لهذا كتصبح لي في هذه الحاله الرياكسيون ديالي جلوبال ايكيليبري. اذا هذا هو بالنسبه لنا الريبونس بالنسبه لا بروميير كيسيون. وحنا قلنا باش نوازنوا اي معادله سواء بحال هاد الكا هادي ولا لي كا اخرين كنعتمدوا على لو نومبر دي زيليكترون اي لو نومبر دي بروتون. وحتى اذا بغيتي يعني تاكد باللي لا رياكسيون ديالك موازنه كدير في الوسخ لي دو دومي رياكسيون. مثلا هنا كنديروا يعني اف ا دي اش 2 كتعطينا اف ا دي بليس اللي غادي يكون عندنا اف ا دي اش 2 اللي كتعطينا اف ا دي بليس زائد دو بروتون دو الكترون. اوكي هذه لا بروميير رياكسيون. وكندير لا دوزيام دومي رياكسيون اللي هي هاد سيتوكروم بي اف او 3 بليس كيعطي لي سيتوكروم بي اف او 2 بليس. يعني شنو غادي تكون؟ غادي تكون سيتوكروم بي اف او 3 بليس زائد ان الكترون زائد دو بروتون واللي كتعطي لي سيتوكروم بي اف او 2 بليس. انا ملي غادي ندير لا سوم د هاد لي دو دومي رياكسيون غادي نلاحظ بلي يعني لي نومبر لي بروتون هنا اللي غادي نختزلهم ماشي نفسهم. لهذا كنزيد يعني في لي دو دومي في الدوزيام دومي رياكسيون كنزيد فيها دو، يعني كندير دو سيتوكروم بي اف او 3 بليس دو الكترون دو بروتون كتعطي لي دو سيتوكروم بي اف او 2 بليس باش كنختزل دو الكترون مع دو الكترون دو بروتون مع دو بروتون وكتصبح لي الرياكسيون جلوبال ديالي هي هذه وكتكون ايكيليبري. اذا هذه هي الطريقه كيف كنجوستيفيو فيها اولا كيف كنديروا الريبونس بالنسبه للتوازن المعادلات. ودابا ندوزو لا دوزيام كيسيون اللي كيطلب منا écrire les deux demi-réactions couplées correspondant à la réaction A. هنا بالنسبه لا دوزيام كيسيون كيطلب مننا اننا نعطيوه لي دو دومي رياكسيون بالنسبه لا رياكسيون جلوبال ا. هنا غادي نستعملوا هذه ما غاديش نجيو لهذه حيت هنا غنمشيو على حساب لي دوني لي كونترول. اذا هنا بالنسبه لا دوزيام كيسيون عندنا لي دو دومي رياكسيون كوبلي كوريسبوندون ا لا رياكسيون ا. لا بروميير رياكسيون عندنا كنمشيو قلنا على حساب لا رياكسيون جلوبال كناخذوا لي رياكتون كنقارنوهم مع لي برودوي. هنا عندنا اف ا دي اش 2 شنو غادي تعطي لي؟ غادي تعطي لي الاف ا دي. لهذا كنجي كنكتب اف ا دي اش 2 هذه شنو غادي يوقع لها؟ غادي يوقع لها لا بيرت دي زيليكترون غادي تعطي دي زيليكترون. لهذا كتصبح لي اف ا دي اش 2 كتعطينا اف ا دي بليس دو الكترون اي دو بروتون. هذه لا بروميير دومي رياكسيون. بالنسبه لا دوزيام كنلاحظ بلي عندي سيتوكروم بي اف او 3 بليس كيعطي لي سيتوكروم بي اف او 2 بليس بليس اش بليس. اذا كنجي ديريكت كنزلها في الرياكسيون ديالي عندي سيتوكروم بي اف او 3 بليس باش يتحول لينا السيتوكروم بي اف او 2 بليس شنو خصو يوقع له؟ خاصو يكتسب دي زيليكترون. لهذا كندير سيتوكروم بي اف او 3 بليس بليس ان الكترون حيت هنا عندي واحد الموليكيل. لهذا درنا ان الكترون اي ان بروتون. مي باش يكون عندنا دو اي دو خصنا نزيدو هنا بالنسبه الموليكيل الثاني سيتوكروم بي اف او 3 بليس. اذا قلنا سيتوكروم بي اف او 3 بليس زائد ان الكترون زائد ان بروتون كيعطينا سيتوكروم بي اف او 2 بليس. وهذه بها باش تقدر انك تاكد عندك ليكيليبراسيون د رياكسيون ديالك صحيحه. فمثلا هنا اذا درت لا سوم د هاد لي دو رياكسيون غادي نجي خصني اول حاجه نختزل لي بروتون مع لي زيليكترون. يعني حنا موالفين كنديروا لي زيليكترون مع لي زيليكترون كيمشيو لي بروتون مع لي بروتون كيمشيو. مي هنا لو نومبر ديالهم ماشي مساوي. لهذا كنقول يعني لو نومبر اللي في اتجاه الرياكتون خاصو يكون نفسه في اتجاه لي برودوي. لهذا كنزيد جوج هنا جوج الالكترون جوج لي بروتون جوج سيتوكروم بي اف او 2 بليس باش كنختزل الالكترون مع الالكترون لي بروتون مع الالكترون وكتصبح لي الرياكسيون ديالي هي هذه موازيه.
يعني اذا بغيتي تاكد باللي الرياكسيون ديالك صحيحه، يعني التوازن ديالها صحيح، كتطبق هاد الطريقه هذه. ودابا ندوزو لو تروازيام كيستيون اللي كيطلب منا كذلك دوني لي دو كوبل ريدوكس ميزون جو دون لا رياكسيون ا. هنا بالنسبه لكيستيون 3 كيطلب منا لي دو كوبل ريدوكس، وحنا قلنا يعني باش نخرجوا او لا باش نعطيوهم لي دو كوبل ريدوكس كنعتمدوا على لي زيليمون اللي كيعطينا دي زيليكترون وعلى اللي كيفقدنا دي زيليكترون، بهم باش كنحدوا الريد اي لوكس. اذا نرجعوا للرياكسيون ديالنا، نبداو حنا هنا كيستيون دو. بالنسبه للاف او للاف ا دي اش 2 شنو كنلاحظوا؟ عطانا الاف ا دي بليس دو الكترون بليس دو بروتون. هنا شنو كتستنتج باللي هاد اف ا دي اش 2 فقد دي زيليكترون باش عطانا اف ا دي بليس. لهذا كنعتبر باللي الاف ا دي اش 2 ايتان ريد اي اف ا دي بليس ايتان اوكسيدون. اي بالنسبه للرياكسيون الثانيه عندنا الاف سيتوكروم بي اف او 3 بليس الكترون بليس بروتون، عطانا السيتوكروم بي اف او 2 بليس. شنو كنلاحظ كذلك ان هذا باش يتحول لي لهذا شنو دار؟ اكتسب دي زيليكترون، كابتي ان الكترون. يعني شنو كنعتبرو ايتان اوكسيدون، والمقابل ديالو كيكون هو الريد. اذا دابا بامكاني نعطيه لي دو كوبل. دونك بالنسبه لا تروازيام كيستيون لي دو كوبل ريدوكس ميزون جو دون لا رياكسيون ا اون اف ا دي بليس اف ا دي باردون اللي هو الاوكس سور اف ا دي اش 2. Et la deuxième couple, on a cytochrome bid FO3 plus éthanox على cytochrome bid FO2 plus éthanride. هنا قلنا يعني باش نحددوا الكوبل اين فوا يعني تحدد شكون كيكتسب وشكون كيفقد ديريكتومون كنزل الكوبل ديالك. وهذا يعني هذا هي الطريقه باش كنحدوهم، وهذه هي لي ريبونس لي 3 كيستيون. ودابا ندوزو تتمه لي كيستيون اخرين. اذا بالنسبه لا كيستيون 4 عطاونا فيه لو بوتونسييل ريدوكس بالنسبه لي دو كوبل، وجا عطاونا عليه دي كيستيون سكوندير. يعني هنا عندنا بالنسبه لو كاتريام كيستيون si l'on considère la première couple FAD sur FADH2 l'énergie ديالو كتساوي لنا ناقص 0.06 الفولت. et بالنسبه لا دوزيام كوبل عندنا سيتوكروم بيد FO3 بليس sur سيتوكروم بيد FO2 بليس l'énergie ديالو كتساوي لنا 0.08 الفولت. يعني هنا عطاونا لينيرجي او لو بوتونسييل ريدوكس بالنسبه لي دو كوبل، وعطاونا عليهم دي كيستيون سكوندير واللي هما عندنا لا بروميير كيستيون بوتي او اللي كيقول دوني لاجون دونور اي لاجون اكسيبتور دي زيليكترون. يعني شنو قصدنا هنا؟ اننا نعطيو لاجون دونور دي الكترون اي لاجون داكسيبتور دي الكترون بالنسبه لهاد لي دو كوبل. وكملاحظه بالنسبه لاجون دونور اي لاجون داكسيبتور عندهم نفس الكونسيبت، يعني نفس المفهوم بالنسبه لاجون دو ريدكتور اي لاجون دو لوكسيدون، يعني هما نفسهم بحال لاجون دونور اي لاجون دو ريدكتور هما ديك الاليمون اللي كيفقدنا دي زيليكترون. اي بالنسبه لاجون دو الاكسيبتور او لاجون دو الاكسيدون هو ديك الاليمون كي كاب ان الكترون كيكتسبنا دي زيليكترون. كما كتلاحظوا انهم عندهم نفس المفهوم، غير شنو كيبدل لك صيغه السؤال. اذا بالنسبه للريبونس ديالي عندي الاجون دونور دي الكترون، يعني ديك الاليمون اللي كيفقد لي دي زيليكترون كنرجع للرياكسيون ديالي وكنلاحظ شكون فيهم كيفقد وشكون كيكتسب. بالنسبه لا بروميير كوبل عندي الاف ا دي سور الاف ا دي اش 2. اذا رجعتنا الدومي رياكسيون ديالو غادي نلاحظ يعني الاف ا دي اش 2 باش يتحول لينا الاف ا دي شنو كيوقع له؟ كيفقد دي زيليكترون باش كيعطينا الاف ا دي. لهذا في الرياكسيون ديالو كنديروا الاف ا دي اش 2 كتعطينا الاف ا دي زائد دو الكترون زائد دو بروتون. لهذا كنعتبروا باللي الاف ا دي اش 2 ايتان دونور حيت فقدنا دي زيليكترون. دونك لا بروميير دونور دي الكترون ديالي هو الاف ا دي اش 2. اذا دابا ندوز لا دوزيام كوبل. بالنسبه لا دوزيام كوبل عندي سيتوكروم بي اف او 3 بليس كيعطي لي سيتوكروم بي اف او 2 بليس. وهنا باش يتحول لي سيتوكروم بي اف او 2 بليس للسيتوكروم بي اف او 3 بليس شنو كيوقع له؟ حتى هو كيفقدنا دي زيليكترون، حيت في الرياكسيون كما لاحظتوا يعني في الدومي رياكسيون عندنا سيتوكروم بي اف او 2 بليس غتحولنا للسيتوكروم بي اف او 3 بليس
بليس ان الكترون بليس دو بروتون. هذوك دي ان الكترون اي ان بروتون اللي زاديناهم هما اللي فقدوا منا السيتوكروم بي اف او 2 بليس. لهذا كنعتبروا حتى هو ايتان دونور ديليكترون حيت فقد لي دي زيليكترون. اذا بالنسبه لاجون دونور ديليكترون عندي جوج بالنسبه لهاد لي دو كوبل. عندي الاف ا دي اش 2 بالنسبه لا بروميير كوبل اي سيتوكروم بي بالاف او 2 بليس بالنسبه لا دوزيام كوبل. اذا دابا ندوز نحدد لاجون دلاكسيبتور اللي كيكتسبوا لي دي زيليكترون في لا ميم كوبل. عندنا بالنسبه لا بروميير كوبل قلنا مادام هذا هو الدونور ديليكترون المقابل ديالو ديريكتومون غادي يكون هو لاكسيبتور دي زيليكترون. يعني باش ننتقلوا من الاف ا دي الاف ا دي اش 2 الاف ا دي خاصو يكتسب لنا دي زيليكترون باش يتحولنا من الاف ا دي اش 2. لهذا كنعتبروه ايتان اكسيبتور ديليكترون الى ميم يعني نفس الشيء غادي ندير مع الدوزيام كوبل. يعني باش تحول لي السيتوكروم بي اف او 3 بليس للسيتوكروم بي اف او 2 بليس ديك السيتوكروم بي اف او 3 بليس خاصو يكتسب دي زيليكترون باش يعطي لي سيتوكروم بي اف او 2 بليس. لهذا درت انا في دومي رياكسيون سيتوكروم بي اف او 3 بليس بليس ان الكترون بليس ان بروتون كيعطي لي سيتوكروم بي اف او 2 بليس. يعني اكتسب لي ديك الالكترون باش عطاني برودوي ديالو. دونك كنعتبروه هو لا دوزيام اكسيبتور بالنسبه لي كوبل ديالي. اذا بالنسبه للكيستيون بوتي ا هادو هما يعني لاجون دو دونور عندنا الاف ا دي اش 2 اي سيتوكروم بي اف او 2 بليس. بالنسبه لاجون اكسيبتور عندنا الاف ا دي اي سيتوكروم بي اف او 3 بليس. وقلنا ديما كنحدوهم على حساب لي زيليكترون شكون كيكتسب وشكون كيفقد. ودابا ندوزو لا دوزيام كيستيون اللي هو بوتي بي كيقول لك دون كيل سونس سوفي لا رياكسيون ا. يعني هنا كيقصد لك بلي شمن سونس كنمشينا في الرياكسيون كنحدوا المنحى د الرياكسيون. بالنسبه للرياكسيون جلوبال ديالنا هنا عندنا اول حاجه داروا لنا هنايا يعني في كلتا الاتجاهين مي حنا باش نحدوا لو سونس ديالنا عندنا جوج طرق. يا اما نعتمدوا على الدلتا جي يا اما نعتمدوا على كايكيليبر. ملي كنحسبوا كايكيليبر كنقارنوها مع واحد واش صغيره من واحد ولا كبيره باش كنحدوا ديريكت ولا لانفيرس او لا دلتا جي باش كنحدوا سبونطاني ولا نو سبونطاني. هنا غادي نمشيو على حساب لي دوني اللي عطاونا في كيستيون 4. بالنسبه لا كيستيون 4 عندنا دلتا عطاونا هنايا لو بوتونسييل ريدوكس بالنسبه لي دو رياكسيون لينيرجي بالنسبه لي دو كوبل. لهذا غادي نحدد لو سونس ديالي انطلاقا من شنو سميتو من دلتا جي. هنا بالنسبه لبوتي ا قالوا لنا يعني دونك كيل سونس في لا رياكسيون يعني في الريبونس غادي نعطيه لو سونس ديريكت ما غاديش نديمونطري له ولا جوستيفي حتى ندوز للسؤال بوتي سي اللي كيقول لي جوستيفي فوت ريبونس. يعني على هادشي كنقول لكم نمشيو على حساب المطلوب منك في السؤال. مثلا اذا جيتي حددتي السونس هنايا وديمونطريتي له بالدلتا جي حسبتيها غادي دوز هاد الكيستيون هذا غتلقى راسك غتعاود نفس الشيء الفوقي. لهذا غادي نمشيو على حساب كل ما كيطلب منا السؤال. اذا بالنسبه لو سونس ديال الرياكسيون هو السونس سبونطاني اي اكزورغونيك دون لو سونس ديريكت برودوي. يعني الرياكسيون ديالي غادي تكون سبونطاني اي اكزورغونيك. شمن اتجاه غادي نمشي؟ غادي نمشي دون لو سونس ديريكت يعني غادي نمشي لنا في هذا المنحى فيغ لو برودوي. علاش دابا عاد غادي نجوستيفي له علاش. بالنسبه للبوتي سي كيقول لك جوستيفي فوت ريبونس. اذا باش غادي نجوستيفي حنا قلنا عندنا جوج دو ميثود يعني يا اما الدلتا جي يا اما الكايكيليبر. قلنا الدلتا جي كتساوي ناقص ان فوا اي فوا الدلتا او. علاش غادي نستعمل هذه العلاقه بالضبط؟ حيت في لي دوني في كيستيون 4 عطاني لينيرجي بالنسبه لي دو كوبل. اذا غادي نحسب الدلتا جي ديالي. الدلتا جي تيغال ناقص ان فوا اي فوا الدلتا او. بالنسبه للدلتا او غادي نحسبها كذلك بالغولاسيون ديالها واللي هي الدلتا او كتساوي لنا لينيرجي د الاكسيبتور ناقص لينيرجي د الدونور واللي كتساوي لنا 0.08 ناقص 0.06. لا هنا علاش سبقت يعني لينيرجي د الكوبل هذا عد هذا كنلاحظ باللي لينيرجي 0.08 د الدوزيام كوبل بلي بوزيتيف كو لينيرجي بالنسبه للبروميير كوبل بالنسبه لاف ا دي. لهذا كتعتبر هي لا بلي اكسيبتور هي الاكسيبتور كو بالنسبه للكوبل الثاني. لهذا درتها هي الاولى حيت هنا عندنا لينيرجي د الاكسيبتور ناقص لينيرجي د الدونور.
لهذا كندير 0.08 ناقص 0.06 واللي كتعطي لي 0.14. هذه هي الدلتا جي ديالي اللي غادي نعوضها في العلاقه. الو الدلتا جي باردون هذه هي الدلتا اون. هنا يعني الو دلتا جي ديالنا شنو غادي تساوي؟ ناقص جوج اللي هي ان دي زيليكترون اللي كيتنتقلوا لنا، قلنا ديما كتكون ان فوا 23060. هذه اف تعطات لي في لي دوني ديال التمرين بالجول، انا خليتها يعني بالجول بالوحده ديالها حتى ندير الريزلتا فينال. ديك الساعه نشونجيها للكيلو كالوري. قلنا هنا عندنا ناقص جوج مضروبه في 23 مضروبه في 0.14 اللي هي الدلتا او، واللي غادي تساوي لي دونك الدلتا جي كتساوي ناقص 6456.8 ديال كالوري باغ مول. مي هنا كنحولها للكيلو كالوري باش كنصغر شويه القيمه ما تبقاش عاليه بزاف. هنا شنو غادي يرجع لي؟ ناقص 6.4568 الكالوري باغ مول. اذا انا حولتها للكالوري. دابا عاد غادي نقارن الدلتا جي مع زيرو، يعني واش كبيره من الصفر ولا صغيره من الصفر ولا كتساوي صفر. هنا شنو كنلاحظ باللي ناقص 6.4 صغيره من الصفر. اذا الدلتا جي ديالي هنا غادي تكون صغيره من الصفر. دونك اش من السونس غادي نمشي في الرياكسيون؟ غادي نمشي في لو سونس سبونتاني اي اكزورغونيك، حيت في لو سونس سبونتاني اي اكزورغونيك كتكون الدلتا جي ديالنا صغيره من الصفر. لهذا بالنسبه للريبونس بوتي بي يعني صحيح، كنكون ديمونطريت عليه بطريقه صحيحه. وبالطريقه هذه اولا بالكا ايكيليبر ما درناهاش حيت ما عطاوهالناش في لي دوني. دونك هادو هما يعني كيفاش كنريبونسيو على هاد لي كيستيون هادو، وهادو هما لي غولاسيون اللي كنستعملوهم. ودابا ندوزو للتتمات لي كيستيون اخرين. ودابا كنكون وصلنا للكيستيون الخامس من الكونترول ديالنا، واللي كيتعتبر من اهم لي كيستيون. علاش؟ حيت كيجمعنا جميع لي غولاسيون اللي كيرتبطوا لنا بلا فارياسيون دينيرجي ليبر ستوندار واللي كيتحطوا في ليكزامان. اذا بالنسبه لي كيستيون كيقول دوني لي زيكسبريسيون لي ديغيغ فورميل كي غولي دلتا جي بريم 0 et دلتا او بريم 0 اي كا ايكيليبر. هنا بالنسبه لهاد الكيستيون كيطلب منك تعطى لي زيكسبريسيون اللي كيرتبطوا لنا ما بين دلتا جي بريم اي دلتا جي بريم 0 et دلتا او بريم 0 اي كا ايكيليبر. بالنسبه لهادو ما يمكنش يتجمعوا في غولاسيون واحده. هنا في هاد الكيستيون هو كيحدد لك كل وحده مع ايش كترتبط، وانت خصك تعطي له الغولاسيون ديالها. اذا بالنسبه لا بروميير كيستيون بوتي ا كيقول دلتا جي اون غولاسيون افيك دلتا جي بريم 0 اي كا ايكيليبر. يعني خاصني نعطيه الغولاسيون او ليكسبريسيون اللي كتجمع ما بين دلتا جي بريم 0 اي باردون دلتا جي بريم اي دلتا جي بريم 0 اي كا ايكيليبر، واللي هي دلتا جي بريم كتساوي لنا دلتا جي بريم 0 بليس ار تي فوا الإيلين كا ايكيليبر. يعني غولاسيون اللي كتجمعنا ما بين دلتا جي بريم دلتا جي بريم 0 اي كا ايكيليبر. وبالنسبه لهاد لي غولاسيون يعني كنا ديجا شفناها في الكور. هاد لي كيستيون كيبقى يعني كوم اي كيستيون دو كور، يعني بحال سؤال ديال الكور. اذا قلنا يعني الغولاسيون اللي كتجمعنا ما بين دلتا جي بريم دلتا جي بريم 0 كا ايكيليبر هي هذه. بالنسبه لبوتي بي كيطلب منك تحدد يعني الغولاسيون اللي كتجمع ما بين دلتا جي بريم 0 اون غولاسيون افيك كا ايكيليبر، يعني اللي كتجمعنا ما بين دلتا جي بريم 0 اي كا ايكيليبر، واللي هي دلتا جي بريم 0 كتساوي لنا ناقص ار تي فوا الإيلين كا ايكيليبر. يعني عندنا دلتا جي بريم 0 اي كا ايكيليبر، وهذه هي الغولاسيون اللي كتجمع ما بيناتهم. اي بالنسبه لبوتي سي كيطلب منك دلتا جي بريم 0 اون غولاسيون افيك دلتا او بريم 0، يعني ما بين لا فارياسيون دينيرجي ليبر اي لو بوتونسييل ريدوكس، واللي هي عندنا دلتا جي بريم 0 كتساوي لنا ناقص ان فوا اف فوا دلتا اون. هذه هي الغولاسيون اللي كتجمع ما بيناتهم. اي بالنسبه لبوتي دي كيطلب منك دلتا او بريم 0 اون غولاسيون افيك كا ايكيليبر، والغولاسيون اللي كيجمعنا ما بين لو بوتونسييل ريدوكس اي لا كونستانت ديكيليبر هي دلتا او كتساوي لنا ار فوا تي فوا الإيلين كا ايكيليبر سور ان اف. عندنا هنا كا ايكيليبر اي دلتا او. هذه ما عندناش في الكور، مي كيفاش حصلنا عليها؟ احنا عندنا بالنسبه للدلتا جي
بريم زيرو كتساوي لنا ناقص ان فوا اف فوا دلتا او بريم زيرو. من خلال هاد الغولاسيون هادي غادي نجبد الغولاسيون اللي كضربتنا ما بين بوتونسيال ريدوكس اي لا كونستانت ديكيليبر. يعني دلتا او ديالي شنو غادي تساوي؟ دلتا او بريم زيرو ايتيغال غادي نحاول نجيب هاد ان اف نهاد الاتجاه هذا، واللي غادي تصبح لي ناقص دلتا جي بريم زيرو سير ان اف. اذا هنا شنو كندير؟ كنحاول نعوض هاد دلتا جي بالقيمه ديالها واللي هي هادي اللي فيها كا ايكيليبر، واللي غادي تصبح لي ناقص ار تي الالين كا ايكيليبر سور ان اف. اذا هنا كنمشي لي الناقص مع الناقص، والدلتا او ديالي كتصبح ار فوا تي الالين كا ايكيليبر سور ان اف. اذا هذه هي الغولاسيون اللي كتجمع لي ما بين البوتونسيال ريدوكس اي لا كونستانت ديكيليبر كا ايكيليبر. وهذه هي الطريقه كيفاش جبدناها. بعض لي غولاسيون يعني واخا ما تلقاهمش في الكور مي كتجبدهم انطلاقا من لي غولاسيون اخرين. اذا هادو هما يعني لي بون غولاسيون او يعني الاهم غولاسيون اللي كان كيتعلقوا لنا بلا فارياسيون دينيرجي ليبر ستوندار، واللي كيتحطوا بزاف في الكور كيتحطوا عليهم دي كيستيون. وكذلك بامكانك تحسب كا ايكيليبر انطلاقا منهم وحتى البوتونسيال ريدوكس مثلا. وهذه يعني الريبونس دهاد الكيستيون هذا. ودابا ندوزو كيستيون 6. إذا بالنسبة للكيستيون 6 كيطلب منك calculer la variation d'énergie libre standard delta J prime 0 de la réaction A. يعني هنا بالنسبة لهاد الكيستيون هذا كيطلب منك تحسب دلتا جي بريم 0، واللي ديجا كنا شفنا الطريقة ديالها في الكيستيون 4 سي. لهذا يعني غادي نعطي غير الريزلتا ديالها، ما نعاودش ديك المراحل باش اننا ما نطولوش علينا الفيديو بزاف ونقتصروا شويه د الوقت. دونك بالنسبه باش نحسبوا لا فارياسيون دينيرجي ليبر ستاندارد دلتا جي بريم 0 كنستعملوا الغولاسيون د دلتا جي بريم 0 اللي كتساوي لنا ناقص ان فوا اف فوا دلتا او بريم 0. علاش؟ حيت كنمشيو دائما على حساب لي دوني د ليكزامان، حيت عطاونا لي بوتونسيال ريدوكس بالنسبه لي كوبل. لهذا كنستعملوا هاد الغولاسيون هادي، واللي دلتا او بريم 0 كتساوي لي لينيرجي د لاكسيتور ناقص دو الدونور. وملي كنحسبها كتخرج لي ناقص 6456.8 الكالوري باغ مول. كنحاولها الكيلو كالوري كنضرب في 10 أس ناقص 3، واللي كتصبح لي ناقص 6.4568 كيلو كالوري باغ مول. دونك هذه هي القيمه دلتا جي ولي زيتاب يعني كيفاش كنحسبوهم ديجا شفناهم في الكيستيون 4 سي. لهذا قلنا غوغاردي كيستيون 4 سي باش غير نختصروا شويه د الوقت. اذا دابا ندوزو الكيستيون اللي مور هذا، واللي هو كذلك عاملين هنا حتى 6. انا غادي نمشي على حساب يعني ترتيب لي كيستيون في ليكزامان، يعني على حساب شنو كاتبين تما. هما في ليكزامان عاودوا لنا 6 انا غنمشي بديك نفس الترتيب باش ما نخربقكمش لي كيستيون. دونك بالنسبه لهاد الكيستيون كيقولنا selon se situe dans la condition où delta J tend vers 0 quelle serait la valeur de cas équilibre. بالنسبه لهاد الكيستيون كيقولنا باللي دلتا جي بريم طوند فيغ 0 كنمشي لنا نحو الصفر كي سوغي لا فالور دو كا ايكيليبر، يعني خصنا نخرجوا الفالور د كا ايكيليبر. كيفاش غادي نديرو نخرجوها؟ قلنا اول حاجه عندنا دلتا بريم كتساوي لنا 0، قالوها لنا هنايا دلتا جي طوند فيغ 0 يعني غادي تساوي لنا 0. اي شنو غادي ندير؟ غادي نعوض الدلتا جي بالغولاسيون ديالها. دلتا جي بريم شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دلتا جي بريم 0 زائد ار تي فوا الالين كا ايكيليبر. اذا كنجي كنعوض هذه بالغولاسيون ديالها واللي هي هذه كتساوي لي 0. دونك شنو كندير هنا؟ كنبحث على كا ايكيليبر. هذه هي القيمه اللي كنبحث عليها انا. اذا خاصني نجبد هذا الكا ايكيليبر انطلاقا من هذه الغولاسيون، يعني غادي نخدم شويه د المطانه. اذا هنا في هذه الغولاسيون هذه غادي نحاول ندي هاد دلتا جي للطرف الثاني، واللي كتصبح لي ار تي فوا الين كا ايكيليبر كتساوي ناقص دلتا جي.
علاش؟ حيت ملي كنهزو شي قيمه من الطرف الثاني كنغيروا لها الاشاره، لهذا صبحت لنا هنا ناقص دلتا جي. اذا شنو غادي تصبح لي؟ غادي ناخذ هاد ار تي غادي نحولها كذلك من الطرف الثاني باش تبقى لي غير كا ايكيليبر. انا كنبحث غير على كا ايكيليبر، باش نحول انا هادي من هاد الطرف هذا كنهبطها لتحت كنقسم لتحت، حيت هنا عندي الدار. دونك شنو غادي تصبح لي؟ غادي تصبح لي الين كا ايكيليبر كيساوي لنا ناقص دلتا جي سيغ ار تي. دونك دابا شنو كندير؟ انا حصلت على الالين كا ايكيليبر كيساوي لي هاد القيمه، غادي نحسب القيمه ديالو، يعني غادي ندير له التطبيق عددي، من بعد عاد غادي نحاول نحيد الالين. اذا الالين كا ايكيليبر قلنا كيساوي لنا ناقص دلتا جي بريم 0 سيغ ار تي. كنجي كنعوض القيم ديالنا، هنا خديت دلتا جي بريم 0 كتساوي ناقص 6456.8 الكالوري باغ مول، وما خديتهاش بالكيلو كالوري باغ مول. علاش؟ حيت بالنسبه في لي دوني، يعني في ايغ اللي عطاوني في لي دوني عطاوها لي بالكالوري باغ مول، لهذا غادي ناخذ هذه باش ما نضطرش انني نحول. اوكي، اذا هنا يعني غتصبح لي ناقص 6456.8 على ار القيمه ديالها كتساوي لنا 1.99 بالكالوري باغ مول فوا 37 طومبيراتور زائد 273. دائما ملي كتكون عندنا الطومبيراتور بالدوغري سي ضروري خصني نحولها كنزيد عليها 273. دونك ملي كندير التطبيق عددي كتصبح لي الغولاسيون ديالي او القيمه ديالي ديال الين كا ايكيليبر 10.46. هذا هو الالين كا ايكيليبر. اذا انا لقيت القيمه ديال الالين كا ايكيليبر، شنو كيبقى لي دابا؟ انني نطير هاد الالين هذا. دونك الكا ايكيليبر ديالي شنو غادي تصبح؟ غادي تصبح لي هي كا ايكيليبر كتساوي ليكسبونونسيال د 10.46. يعني باش نطير الالين كندخل عليها ليكسبونونسيال واللي كتساوي 34.8 في 10 أس 3. هذه هي القيمه كا ايكيليبر واللي هي كبيره بزاف من واحد. دونك هذه هي الطريقه كيفاش كنحسبوا الكا ايكيليبر انطلاقا من لي دوني اللي عطاونا ان الدلتا جي طون فيغ زيرو، يعني الدلتا جي غاديه نحو الزيرو كتساوي لنا الزيرو. وهذه الطريقه كيفاش كنجبدوها كيفاش كنتعاملوا مع لي غولاسيون ديالها. ودابا ندوزو كيستيون 7 واللي كيقولنا la valeur numérique de cas équilibre et de delta J confirme-t-elle le sens de la réaction dans question 4b justifie. هنا بالنسبه لهاد الكيستيون شنو قصدوا لنا باللي la valeur de la delta J prime 0 et la valeur de cas équilibre كيحددوا لنا le sens de la réaction اللي ديجا حددناه في الكيستيون 4b. اذا هنا كيطلبوا منك انك تجيستيفي اكثر انطلاقا من هاد لي فالور اللي حصلت عليهم د دلتا جي ات كا ايكيليبر. اذا حنا غادي نعطيهم كاستنتاجات. بالنسبه للدلتا جي، دلتا جي خرجت كتساوي لي ناقص 6456.8 كالوري باغ مول. اذا هنا شنو كنلاحظ باللي الدلتا جي بريم زيرو ديالي صغيره من الصفر. اذا شنو كنقول باللي لو سونس دو لا رياكسيون سبونطاني اي اكزورغونيك. يعني قلنا في الكور ديجا شفناها ملي كتكون دلتا جي ديالي صغيره من الصفر كيكون لو سونس سبونطاني اي اكزورغونيك. وكذلك بالنسبه لكا ايكيليبر واللي خرجت لي 34.8 في 10 أس ناقص 3 واللي كبيره بزاف من واحد. هنا شنو كنستنتج باللي لا رياكسيون ديريكت فيغ لو برودوي، يعني لا رياكسيون ديالي كنمشي في المنحى ديريكت اللي قلنا ديجا في كيستيون اللي داز انها كنمشينا في هذا المنحى هذا فيغ لو برودوي، كنمشينا اغوش ادغوا. اذا هذا الشيء اللي طالب مني السؤال انني انطلاقا من هذا لي فالور اللي حصلت عليهم دلتا جي كا ايكيليبر انني نزيد نجوستيفي على لو سونس اللي ديجا هضرت عليه في الكيستيون اللي قبل. وهنا يعني عطيتو الريبونس ديالو، يعني انطلاقا من دلتا جي صغيره من صفر اي كا ايكيليبر كبيره بزاف من واحد. ودابا ندوزو التتمات لي كيستيون ديالنا اخرين. اذا بالنسبه للسؤال 8 واللي كيقول بريسيسي لا فوا ميتابوليك دون لاكيل سوسيتي لا رياكسيون ا. يعني هنا بالنسبه لهاد الكيستيون كيطلب منك تحدد لا فوا ميتابوليك اللي كتم فيها هاد الرياكسيون واللي هو
سي لا فوا دو لا شين ريسبيراتوار ميتوكوندريال واللي كنرمزولو بالسي ار ام. وعلاش هنا بالضبط اخترنا لا فوا دو لا شين ريسبيراتوار ميتوكوندريال؟ حيت بالنسبه لاف ا دي اش 2 باش تيغرادا لنا كتيغرادا على مستوى الماتريز الميتوكوندري واللي كينتقلوا لنا ديك لي زيليكترون ديالها على مستوى النواقل الالكترونيه في الممبران ميتوكوندريال. لهذا سمينا الفوا ديالها هو لا شين ريسبيراتوار ميتوكوندريال. ودابا ندوزو بالنسبه للسؤال التسعود اللي كيقول كيلي لاكسيبتور فينال دي بروتون اي دي زيليكترون دون سيت فوا ميتابوليك. يعني هنا اللي كيعني لنا في هذه الكيستيون كيقول لك شنو هو لاكسيبتور فينال المتقبل النهائي بالنسبه لديك لي زيليكترون اي لي بروتون اللي كيتفقدوا لنا او اللي كيتحروا لنا انطلاقا من هذه الرياكسيون. حنا في لاشين ميتوكوندريال او على مستوى الميتوكوندري كيوقعنا الديغراداسيون اف ا دي اش 2 كتعطينا اف ا دي اي دو بروتون اي دو الكترون. ديك دو بروتون اي دو الكترون كينتقلوا لنا عبر النواقل الالكترونيه اللي متواجده على الممبران او الغشاء الداخلي للميتوكوندري وكينتقلوا لنا حتى كيوصلوا لنا المتقبل النهائي واللي هو او2. يعني الاكسجين هو المتقبل النهائي لي زيليكترون اي دي بروتون باش كيتحولنا لاش دوزو. اذا هنا بالنسبه لهاد الكيستيون يعني لاكسيبتور فينال دي بروتون اي دي زيليكترون دون سيت فوا ميتابوليك اللي هو شين ريسبيراتوار ميتوكوندريال هو او2. علاش؟ حيت يعني ملي كيتحروا لنا ديك لي زيليكترون اي دي بروتون من اف ا دي اش 2 وكذلك حتى من ان ا دي اش 2 كينتقلوا لنا عبر النواقل الالكترونيه. يعني علاش سمينا ميتوكوندريال؟ حيت كتمنا في الميتوكوندري وكذلك على مستوى الغشاء الميتوكوندري وحتى كيوصلوا لنا من المتقبل النهائي واللي قلنا هو الاكسجين وكيعطيونا الاش دوزو. لهذا سميناها شين ريسبيراتوار كيدخلنا فيها الاكسجين اي ميتوكوندريال كتمنا على مستوى الميتوكوندري. اذا هادو كيستيون مرتبطين مع بعضهم. يعني الفوا ميتابوليك اللي كتمنا في هاد الرياكسيون هذا هو لا شين ريسبيراتوار ميتوكوندريال اي لاكسيبتور فينال لي زيليكترون اي دي بروتون كيكون هو الاكسجين. ودابا ندوزو لكيستيون 10 واللي كيقول quel est le nombre d'ATP produit dans la cellule en temps ordinaire par cette voie lors du transfert d'une paire de protons et d'électrons jusqu'à l'accepteur final à partir de FADH2. هنا بالنسبه لنا كيستيون 10 كيطلب منك يعني لو نومبر د الاي تي بي اللي كيتنتج من خلال دو ترانسفير دو بير دو بروتون اي دو بير ديليكترون جوسكا لاكسيبتور فينال اللي قلنا هو الاكسجين ابارتي اف ا دي اش 2. يعني غادي توقعنا واحد ديغراداسيون اف ا دي اش 2 غادي تعطينا اف ا دي بلس دو بروتون دو الكترون. ديك دو بروتون دو الكترون غادي ينتقلوا لنا عبر النواقل الالكترونيه جوسكا لاكسيبتور فينال اللي هو اودول اكسجين. هنا كيطلب منك تحدد شحال الاي تي بي كتنتجنا واللي قلنا هنا بالنسبه للكيستيون عندنا لور دي ترانسفير دون بير ديليكترون اي دي lors du transfert d'une paire de protons et d'électrons jusqu'à l'ODO ou l'accepteur final à partir de FADH2 égale 2 ATP. يعني كتنتجنا 2 ATP. وهذه يعني ديجا قريناها في الباك. بالنسبة ل FADH2 دائما كتعادلنا 2 ATP وبالنسبة ل NADH2 كتعادلنا 3 ATP. هنا عندنا الديغراداسيون FADH2 لهذا درنا أنها كنتجنا 2 ATP من خلال انتقال دو بير دو الكترون اي دو بير دو بروتون. دونك هذا هو النومبر د الاي تي بي ديالها يعني غير. ودابا ندوزو كيستيون 11 واللي كيقول combien de molécules d'ATP pourraient en théorie être produites par molécule de FADH2 oxydée par cette voie métabolique, sachant que delta G de ATP est égal à 7,5 calories par mol et l'énergie pour couple de O2 sur H2O est égale à 0,81 volt. بالنسبه لنا هنا هاد الكيستيون هذا
كيطلب منك تحدد له نومبر ديال الاي تي بي بالنسبه للرياكسيون اللي كنديرو فيها الاف ا دي اش 2 اي لوكسيجين واللي كتعطينا الاف ا دي اي لاج 12. هنا خصنا نحددوا له النومبر ديال الاي تي بي اللي غادي نحصلوا عليه في الفينال. عطاونا دلتا جي ديال الاي تي بي اللي كتساوي 7.5 الكيلو كالوري باغ مول، وعطاونا حتى الانرجي بالنسبه للكوبل ديال اودو اش 12. هنا حنا كنعرفوا باش نحسبوا له النومبر ديال الاي تي بي شنو كنديروا له النومبر ديال دلتا جي او يعني ديك الدلتا جي اللي كنحسبوها جلوبال على الدلتا جي ديال الاي تي بي. ديك الساعه كتعطينا لو نومبر ديال الاي تي بي اللي خاصنا. هنا شنو اول حاجه غادي نديرو؟ غادي نحسبوا الدلتا جي بريم زيرو واللي كتساوي لنا قلنا دلتا جي بريم زيرو كتساوي ناقص ان فوا اي فوا دلتا او بريم زيرو. علاش اخترنا هاد العلاقه؟ عاود دائما كنمشيو على حساب لي دوني. هنا عطاوني لينيرجي بالنسبه للكوبل الاكسجين على اش 12 وعطاوني حتى لينيرجي بالنسبه لان ا دي اش 2 على بالنسبه لاف ا دي على ان على اف ا دي اش 2 عطاوهاني في الاول د ليكزامان. هنا قلنا كنستعملوا الدلتا جي بريم زيرو كتساوي ناقص ان فوا اي فوا دلتا او بريم زيرو. دلتا او بريم زيرو كتساوي لنا الانرجي ديال او على اش 12. علاش؟ حيت هنا هذا بلي اكسيبتور كو اف ا دي. هنا الانرجي هذا كبيره عن الانرجي اف ا دي، لهذا سبقناه هو الاولي. قلنا كتجينا الانرجي ديال او دو على لاج 12 ناقص الانرجي ديال اف ا دي سور اف ا دي اش 2 واللي كتساوي 0.81 ناقص 0.06 واللي كتساوي لنا 0.87. هذه هي الدلتا او اللي غادي نعوض في الغولاسيون ديالي واللي غتصبح الوغ دلتا جي كتساوي لنا ناقص جوج اللي هي دو الكترون فوا 23.06 اللي هي اف حولناها للكيلو كالوري. بالنسبه للاف اللي عطاوني في لي دوني عطاوني 23,060 د الكالوري وانا غادي نحولها للكيلو كالوري كنضرب في 10 اس ناقص 3 واللي كتصبح 23.06 مضروبه في الدلتا او اللي هي 0.87 كتساوي لنا ناقص 40.12 د الكيلو كالوري باغ مول. هنا علاش حولت هذه للكيلو كالوري؟ حيت الدلتا اف اللي عطاو الدلتا جي بالنسبه للاي تي بي عطاوها لي بالكالوري، لهذا حولت الدلتا جي ديالي هنا للكيلو كالوري باش نقسمهم على بعضهم يكونوا عندهم نفس الوحده. دونك الدلتا جي ديالي هي ناقص 40.12 كيلو كالوري باغ مول. اذا دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحسب النومبر ديال الاي تي بي. كيفاش غادي ندير؟ يعني شمن علاقه غادي نطبق؟ غادي نقسم الدلتا جي ديالي اللي حسبت على الدلتا جي ديال الاي تي بي اللي عطاوني واللي كتصبح دونك لو نومبر ديال الاي تي بي اللي غادي نحسب اي دلتا جي جلوبال اللي حسبت هنايا على الدلتا جي ديال الاي تي بي اللي عطاوني في لي دوني واللي هي هنا واحد الملاحظه يعني واحد المعلومه زيدوها عندكم. هنا خرجت لي الدلتا جي سالبه، يعني كاين اللي غادي يقول لو نومبر ديال الاي تي بي غادي يخرج لي سالب ما يمكنش يخرج سالب. هنا واحد المعلومه زيدوها عندكم، ملي خرجنا الدلتا جي سالبه او لا مثلا تخرج موجبه يعطيونا الدلتا ديال الاي تي بي سالبه، دائما ديروا القيمه المطلقه باش يعني تخلصوا من ديك الاشاره. هنا كنديروا القيمه المطلقه وكتصبح لنا ناقص 4.12 على 7.5 واللي كتعطينا بالتقريب 5 د الاي تي بي. هي كتجي 5 شي حاجه د الاي تي بي، مي حنا كنديو العدد اللي قبل الفاصله واللي هو 5 لي موليكول د الاي تي بي. ودائما يعني ملي تجيكم ناقص ديروا القيمه المطلقه باش تخلصوا من الناقص، وملي يكون عندنا الناقص ديتا جي والناقص ديتا جي الاي تي بي ديك الساعه ماشي مشكل، يعني كنختزلوا الناقص مع الناقص. مي ملي يكون عندنا غير وحده فيها الناقص كنديروا القيمه المطلقه باش ما يبقاش عندنا مشكل. دونك هذا بالنسبه لكيستيون 11 لو نومبر ديال الاي تي بي اللي كنحصلوا عليه هو 5 ديال الاي تي بي، وانطلاقا من هذه الطريقه هذه كنخرجوا لو نومبر ديال الاي تي بي. قلنا دائما كنحسبوا الديتا جي على حساب لي دوني اللي عطاونا، ولو نومبر ديال الاي تي بي كنديروا ديك الديتا جي اللي حسبنا على الديتا جي ديال الاي تي بي وكنخرجوا لو نومبر ديالنا. اذا دابا ندوزو لكيستيون 12 واللي هو اخر كيستيون في هذا الاكزامان واللي كيقول Quel est le rendement de la conservation d'énergie de cette voie métabolique?
هنا بالنسبه للكيستيون 12 كيطلب مننا اننا نحسبوا لو روندومون انرجيتيك بالنسبه لهاد الفوا ميتابوليك. وباش نحسبوا الروندومون انرجيتيك عندنا الغولاسيون ديالو اللي كتقول لو نومبر ريال سور لو نومبر تيوريك فوا 100. يعني هنا خاصني نعرف شنو هو لو نومبر ريال ديالي اي لو نومبر تيوريك ونضربو في 100 غادي يعطي لي لو روندومون انرجيتيك. دونك le rendement est égal le nombre réel sur le nombre théorique fois 100. يعني 2 ATP sur 5 ATP fois 100. بالنسبة ل 2 ATP هو لو نومبر ريال. علاش؟ حيت هنا أنا كندرس بالنسبة اف ا دي اش 2 و اف ا دي اش 2 شحال كتوازن لي الA T P؟ كتوازن لي 2 ATP. لهذا لو نومبر ريال ديالها هو 2 ATP. اي لو نومبر تيوريك 5 د الA T P هو ديك لو نومبر اللي حسبت انا ديجا في السؤال اللي قبل. يعني كندير لو نومبر ريال 2 ATP على لو نومبر تيوريك 5 د الA T P وكنضربها في 100 كتخرج لي 40% واللي هو لو روندومون انرجيتيك بالنسبه لهذا الفوا ميتابوليك. دونك هذه هي الطريقه كيفاش كنخرجوها. وحتى اذا ما كانتش يعني شي حاجه مفهومه ولا يعني شي حاجه ما واضحه يمكنكم نزلوها في لي كومونتير ونناقشوها ونوضحوها اكثر ان شاء الله. ودابا الشباب كنكونوا وصلنا للفينال ديال الاكزامان ديالنا يعني سالينا. وكنتمنى ان يكون هادشي مفهوم مزيان.